مرا في عمري 32 سنة، ما عنديش عائلة، ما عنديش راجل، ما عنديش صغار، خاطر معرسة بزتلة لدرجة اللي أنا وقت اللي نبدأ في chute dépressive، كان مانيش متكيفة ولا حاجة، ولكن في الاوقات surtout اللي قاعد تحاول تبطل فيهم 3 4 ايام، 3 4 ايام تنجمش تلم بيتك، تنجمش تلم فرشك، ما تنجمش تعمل دوش، ما تنجمش تتلهي بروحك كيما الحاجات الجديده، كيما الحاجة الجديدة اللي عند tendance تاع نساء، ال skin care routine هذاك. انا ما نعرفوش انا نعملوا للزتله، انا نعملوا اش قلت لك، معرسه بالزتله. وقت اللي نقضي c'est bon، نضمن اللي انا اليوم باش نتكيف، وقتها نقوم نلم ونمسح on dirait مراة تستنى في راجلها باش يروح. نقوم وقتها نعمل البارفان ونقد شعري tellement ونبدا فرحانة اللي انا باش نتكيف، اللي هي حاجة inconsciemment، معناتها الزتله تعيش لك في اللاوعي نتاعك. كي نقوم الصباح بالعقل الواعي نقول توا انا مراة هكا، معناها نفرح بالحاجة اللي قاعدة تحطم لي في حياتي.